لما كان اللي اسمه زميله شوقي اشتغل عنده بقى بيسرقه، فبيساله بيقول له ليه؟ قال له عشان انت نطيت مره واحده. تخيل رد الحاج متولي ساعتها كان يبقى ايه؟ قال له انت عارف انا شقيت قد ايه عشان اكون كده؟ يعني يا متولي راس المال اللي في المحلات ده بتاعك؟ لا، ده بتاع مراتك الاولانيه، والسبب النفوذ اللي انت فيه اهل زوجتك الثانيه، والبضاعه موجوده من محلات الزوجه الثالثه. هتقولي طب ما هو اللي كبر الشغل اللي في ست زبيده بعد ما اهل المعلم بتاعه قلبوها في الورث. هو فعلا عمل كده، بس هو مش صاحب راس المال. ما يدعيش ان هو اللي قوم كل الامبراطوريه دي بشقاه وتعبه. انت استغليت مواقف كتير. كمان اللي هو كان بيعمله مع الست زبيده ده نوع من انواع الجدعنه، بس هو كان بيلاقي مقابل قدامه مرتب، وكان هو اللي ماسك الشغل. بس طبعا ما نقدرش ننكر انه من اسباب وقوف المحلات على رجلها لانه بياع شاطر، بس مش هو اللي كون الصوره دي كلها. فلما مأموره الضرايب تعجبه، واللي باين ان هي اصغر منه في السن، بس قالوا ان هو ساعتها كان في الثلاثينات بس ممكن يتجوزها، بس اول ما شافها قال لها ايه؟ مأمورة الضرايب. ما دي حاجه ايه؟ انت كان لازم يسموكي جميله، قمر، شمس، ظلموكي باسم مديحه. ده تحرش يا جدعان وتعدي على حريه الاخرين. بس هنقول حبيته، ولما فتح مراتاته في الجواز وقال لهم كالعاده هو جواز مصلحه، طبعا نعمه الله رفضت. وللمفاجاه ردت فعل متولي تبين لك قد ايه هو شخص استغلالي. قال لها كلمتين، بص، مش الحاج متولي اللي ينام على كنبه؟ انت ظاهر انت مش عارفه انت متجوزه مين. استبيع في لحظه. وده مش اول مره يعملها متولي، عشان هنشوف بيعمل كده قدام كتير. يوم الفجر يقول لامينه تقنعها، وعشان كده بقول لك امينه واصله اساسيه في ان الحاج يبقى بالقوه اللي هو فيها دي، لانه حسسها ان هي من غيره ولا تسوى. وهو كان سبب من اسباب حبس عمها، فالنفوذ اللي في عيلتها راحت، فهتبقى ملهاش ظهر، وكمان ما بتخلفش. وهو خلى سعيد زي ابنها، وطريقه كلامه اتحولت معاها الاوج، فبقت حاسه ان ملهاش غير، فبقت عجينه في ايده بيشكلها زي ما هو عايز. بس طبعا بيقول كلام حلو في الاول عشان يشتريها وبعدين يديها الامر. فلما يتجوز مديحه ويحصل مشاكل ما بينها وبين نعمه الله، فحليها يا امينه، انا مش ناقص وجع دماغ. ايه يا راجل انت ده؟ ايه الجبروت اللي انت فيه ده؟